السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير متابعينا وأعزائنا الكرام. نرحب بكم في هذا الصباح الجميل. نسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. كما تلاحظون يا جماعة الخير، نحمد الله سبحانه وتعالى أن من علينا بالرحمة والأمطار الخفيفة في أماكن متفرقة من أبو ظبي. لكن احنا هنا في البطين كما تلاحظون الرملة الجافة، ما يانا شيء في الليل ولا الفجر، ولكن ما زالت السماء ملبدة بالقيوم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغيثنا بالغيث، ونسأله أن يجعل هذا الشتاء شتاء خير وبركة علينا وعلى أهل البر وأهل الجبال وأهل الزراعة وأهل البحر، إنه قادر على كل شيء. شو الهوانة اليوم؟ طبعا هوانة يا جماعة الخير كوس خفيف، وتلاحظون الشمس الحمد لله كانت في بدايتها ما طلعت، لكن تأخرت لأنها طلعت بين الغيوم. الحمد لله يا جماعة الخير. شوفوا المطر، شوفوا نعمة الله يا جماعة. مع أن النفاف خفيف لكن من زمان ما يانا مطر، خف شوية كان زيادة. طبعا المطر رحمة للبحر، رحمة للإنسان، رحمة للحيوان. طبعا يا جماعة بنفتتح الجلسة مع ناخذ مطر دلماوي. مطر ياكم مطر في دلمة؟ لا يابسة مني من ابو ظبي من بطين ورايح يابسة. بطيء ما يا شيء. بطين ما يا شيء يا جماعة. وين؟ هناك. وين الفسخ؟ انا كله مكون. وين الفسخ وين؟ طبعا يا جماعة الخير خليفة اليوم طبع من الشعري. قبل لا نبدأ مع خليفة بنتعرف على الربع، جايين ضيوف. عرفنا باسمك. حسن. ايه حسن يا مرحبا. حسين الملا. جايين من دبي ها؟ جايين زوار، وان شاء الله بيطلعون على المكان وبيطلعون على السمك. طبعا السمك يا جماعة هذا خاص، ما بعام، لا خاص، هذا يجي حق الاعضاء الدايمين في الميلس. خليفة ما شاء الله كم عدد الشعرية؟ كم يوصل؟ 22 دبغة عود يا جماعة. لو كل شعري ب100 كم بيطلع؟ بيطلع فوق ال2000، لكن نقول ب50 الشعري يعني 1000 وشيء، بيحصل اليوم 1000 وشيء خليفة. طبعا هذا السمك يا جماعة اللي يجيبه خليفة يتاجي عن المعاش، يدافع عن شو؟ عن المعاش. زين، وبهاي الطريقة هو يحاول يوفر له معاش، نص معاش على حسب الصيد اللي عنده. شو رايك مطار في صيد خليفة؟ لا قوي، علمنا القوع قال فوق شيء. عاد انت كل ساعة قد تعلمنا. انا اعطيته 3 قواع، انا قوع واحدة. زين بيعطيك شعري بدال القوعة. خليفة شعريك ما شاء الله، ما شاء الله سمين شعريك وزين، وان شاء الله ودى حق المزروعي اليوم. مزروعي يباع في مول المشرف. شيء بتقول؟ يلا. طبعا يا جماعة الخير الآن بنجرب شعري خليفة على أساس ما تقولون شعر البطين ما ينفع. الحين شقيناه، وهذه السكين مكان أداة العملية اللي سويناه بها، وشقيناه وعقينا عن الدم عشان التصوير. شوفوا يا جماعة كمية الشحوم، هذا يسمونه الثرب الأولين، كمية وايد شحم فيه. هاي معدته، حقينا جزء من المعدة بقى هذا. شوفوا يا جماعة. ديلان قرب شوية بس، خلك مكانك. هذا باقي من النغر يا جماعة. خليفة أي جزء هذا في النغر؟ أي جزء هذا؟ هذا يم مش الراس هذا؟ هذه شعاريف الجانبية مال النغر، وهاي عصة وايد، هاي اليمة ما تطيح، عصة وايد. زين يا جماعة، وهذا الدليل، ها شعاريف الجانبية اللي بيحدق لا ينسى. وهذه الكبد لونها فاتح عشان تعرفون اللون. الكبد اذا جت سوداء
مسودة يعني السمكة ما بسمينة. شوف الكبد كيف وردية حلوة. خلاص طبعا هذا الشعري قيمته هذا بروحه واحد 50 درهم. ياكل الريال مني او الحرمة، والريال ياخذ الجزء هذا. اذا حرمة اكيل عاد، ما من هاي الحريم ماكل متريقة ما ادري شو، وبعدين انت ما تاكل في الظهر وخلاص. اختبار يا عن شو تبون تسوون ولا خليه؟ يلا صعب ولا شيء انت شو خسران مو خسران. كيفكم؟ جاوبت حصلت، ما جاوبت ما خسرت شيء. يلا نبدا. يلا زين يلا. انا برويك سمكه اوكي مشهوره عندنا. يا هالشنطه اللي فيها كل شيء هاي. كل شيء فيه موجود. اوكي اول شيء عشان تطعم السمكه لازم نطعمك شيء قبلها. زين. بنطعم كاكاو طبيعي 100%. هي زين بعد هذا كاكاو. لا ما في سكر ما في شيء، هذا كاكاو اصلي لا داخله بيضام. انا احب الكاكاو. ايه سكر هذا بيور 100% 100%. في جاي هذا. عاد نعطيه حبه ثانيه. ليش؟ يلا. عشان الطعم السمك ما يعرف طعمه. لا بيعرف. بس هو لا اكيل هو. بيرب اوه شفتي ما شاء الله اليارا ياكلونه ني السمك ما ما يعرفه. ولا زين بطن زين ها. ما في متين ما في. سؤال عن الربيان، كنت كلت ني سعيد ربيان؟ كيف وين نروح هذاك؟ مشبوك بالفضاء. ما مشبوك بابليس. ابليس ياكل. مشبوك بالفضاء. لا يسمي. قول بسم الله يوم تاكل. غير بسم الله. ايه شو الفائده؟ خل قطو يا منصور، خلي قطو ما في يسوي كلام. قطو صبر شوي انا بسوي لك. هذه كذا بعد. وين سمكتك عاد عيستنا؟ جاهز؟ جاهز. جاهز. سوي شيء هم خلي يروح لكل. زين الحين بنختبره سوي. زين ان شاء الله ياخذ الجائزه عن جداره. اذا تبى زياده قبقوب قولي يجيب لي سؤال صعب. اعطيناك هذه الصوره. اي صوره. زين نبدا. يلا نبتدي. نبدا. السمكه هذه احنا دائما نجفف هذه الاسماك. النيسر المدري شو البدح البسار كل انواع، يمكن 10 انواع من السمك تجفيف. في بعض السمك تخليه سنه سنتين ما يعول. شو يعني ما يعول؟ ما يعول ما يخترب. مش ما يعول ما يعول. عارف ما يخترب صح؟ ما يخترب. ايه زين انا برويك سمكه مجففه كامله. لا قطعه منها. زين. مو كامله. زين مجففه لكنها مش مجففه بس، بعد ما جففناها سويناها مشوي. زين حطيناها سنه كامله في الثلاجه. سنه كامله. وطلعناها وقمنا ناكل منها شوي. زين. خلينا قطعه عشان الاختبارات هني. زين خلينا نشوف. هذه عينه عشوائيه اقول لك. ايه عينه عشوائيه تعرف يعني شو عشوائيه؟ عشوائيه راندم. لا انا عينه عشوائيه. عينه عشوائيه من اي جزء من السمكه؟ خليه هو يجاوب. يا عكس يا اخي هذا شيء ياكله اقول لك ما ينقر. يجلس يا عبد الله ما يقر. بنسير بنروح السوق يا اخي مشغولين. مستحيل. الحين بنبطل العينه هاي العشوائيه من السمكه. ايه ونبغى يتعرف عليها. زين بيعرفها. لا ان شاء الله ما يعرف. انا اقول لك بيعرفها. شوف بنعطيك جزء منها عشان تطعم. لا خلينا نشوف الكاميرا. اروح خليه يروح. عارف يروح؟ ايه اروح بالياباني اقوى عن مالنا. زين اروح من بعيد تروح. شم ريحه حلوه. ريحه حلوه. اول شيء حلوه صح هذا كلامه. شوف هذه الصح اللي اخذته عليه قبقوبه واحده بس. قبقوبه واحده. شوفها من داخل وشوفها ظهرها من برا وشوف العروق اللي فيها. انا بعطيك جزء منها جزء عشان تطعم. اوكي. عن طريق الطعم تعرفها. اذا انت عندك ذوق انا المفروض عندي. انا اقول لك بيجاوب. راغي ولا ذوق المفروض يعني ما خلى مطعم في العالم ما كل منه بيعرف. راغي ولا منخفض؟ المفروض راقي. لا بنشوف. اذا جاوب راغي. يلا ما ندري. بنشوف. يلا هاي وين بته ما ندري. يلا راح الكاكاو راح. لا مر حلجه ما بيروم. زين يلا بسم الله. لما تبغى يفوز ما بيفوز. بيفوز. ما بكامله هي شو حب كبسولي ويتحرى بسلطه. لا يلا التشا. امضغ بالعدال عشان اللعاب يقايس. زين لا كامله بس امضغ. كامل؟ ايه بسم الله. زين حرك فتش الفوقي والتحتي. ها يا ستير. ها شوف
ليش تضحك يا ريان؟ انا اعطيك طريقه تذوق يا اخي. طعم بتعرفه تراك. شوف عشان ياخذ الجسم الاستجابه الكامله عن السمكه، يعطيك النتيجه من العقل الباطن. العقل الباطن احسن عندك ولا عقل الظاهر؟ الظاهر عنده قوه عن الباطن. زين ليش مسود هني؟ شو هذا الاسود؟ وين جاك الدم؟ لا لا مشوايه سمكه بعد ما تجفنت انشوت هاي. ليش احمر هني وهني ابيض من داخل؟ يا اخي انت منصور ما تعرف. زين داخل يا ربي اليوم هذا غدانا اليوم. غدا؟ حرك داخل. علوش ما استوى. بيعرفه سعيد. عرفه. عند الافرازات الالعاب ضعف. لا ما بيعرفه. زين روى وهي لا قول له شو من السمك. انت قول انا ما هذه بقول. بنخليها حق واحد بعد. بعد راعي السوح هذاك 5 سواع وروح. راعي السوح يوم بيجي ايه اول يجينا يوم الميلس، يوم الحين برع قال ما يجينا. لا كذي انا كم وديه. ايه بس ما يعطينا وجه. لا يعطي وجه. وايدين يوم مسابقه خطيره يوم هاي. الحين في الميلس. ايه يجونا الحين ما يجونا تخلي وجه. يا ضيفتنا هذه كذا خلت ولي خلت. ليش ضيفة اجاوب يا ابو عبد الله قل لي الحين اجاوب لين الحين تعلشونه. اجاوب ها صبر اجاوب. خلوه يجاوب. عندك جواب؟ ما يعرف. واحد بس. ما يقدر يجاوب. اسالني عن السمكه بس بدون ما تقول اسمها. اسالني عندك سؤال واحد تسال عنه. سؤال ايه قول له شو شكل السمك كيف اعطني سؤال واحد عن طريق هذا السؤال بتكتشف الجواب. شو نوع اسمك؟ يا اخي ما اريد يقول نوعها، يسال عنها اسئله، اذا قال نوعها يعني خلاص حل المشكله. نفس هي فصيلة ها؟ يا اخي ما سؤال يعني سؤال عيستونا. ها يلا شو يلا السرعه بيخلصون. يلا السرعه يا منصور هلكتنا. يصرف هذا. لا هذا ما يعرف. يعني اليابانيين الشعب الاول في السمك. لو تجيب له صفطه يعرف شوي. بس تدري يعني تعرف لا انتم تاكلون الريوق وغدا وعشاء سمك. هاي شد عنا نحن. هذا اوكي هذا صح هذا نعترف الحين وهاي السمكه يعني معروفه دائما تشوفها. هو يوم يروح الحضره دائما تشوفها. لا دائما نشوفه ايه هذا اول شيء مو بنيسر. هذا اول شيء مو بنيسر. زين جاوب بسرعه. هذا خلص فيلم. لان هذا تعرف اوكي يعني يلا دلهم الا جاوب ما يخليهم يفكرون. ما خلصنا يا ريال. ها اي واحده. يا منصور جاوب. حرام عليك انت ريال راح بحر وتحر وتصير ويانا. شوف فايده سياراتك خلاص. كيف يا اخي بس شكل يعني ما جربت هذا ما جفك قبل يا اخي. ها ايه صح. ما يعرف ترى ريال. والله يعني كان ذقتك قبل هي اوكي. السالفه كلها ما بتحصل شيء جايزه لا بيحصل اليوم بيتغدى قبقوب. الا اذا جاوبت. اقول لك يستاهل ريال. قد اقول لك 4 قبوبات لا تعطيه وايد. منصور انا بعطيك مواصفات معينه. زين بقرب لك وادري ان الجمهور بيجاوبون بيعرفون قبل لا تعرف. لا مشكلتك يا منصور قوه الاستيعاب عندك ضعف. مش ضعف قدام الاكل يضعف عنده. كلا حين وعطيناه هاي الكاكاو الطبيعي البيور هذا فر له شويه غير له التفكير. غير له الذوقيات داخل جسمه. عطنا مواصفات اللي بيحلها. بعطيك المواصفات. قلت لك شو هي؟ انها ماده فيها ماده خاطيه على جسمها. ايه خفيفه. ايش يسمونه نحن نسميه؟ نحن نسميه اللعاب بالادب. له اسامي ما بزينه. زين نحن شو نسميه اللي على السمك هذا؟ هاي حد يسميه الصنق. ايوه نفس الماده الصمغيه نفس الماده مش وايد نفس الجل. زين يعني تقدر تمسكها لو فيها هاي الماده. فيها وايد شبه من سمكه البغبغاء. شوف سمكه البغبغاء نسميها الجينه. قريب على الجين. ايه فيها شيء في الجينه يشبه في هاي السمكه. ايه يمكن فهمها يعني. يمكن بيكون عن طريق الالوانها. الجينه تعرف البغبغاء. سمكه البغبغاء. عارف الجين. متو تعرف المتو؟ متو عارفه. زين البغبغاء طير. هذه السمكه مسمايه على البغبغاء. فيها هاي السمكه فيها جزء في جسمها يشبه هذه البغبغاء. ايه اظني المتابعين عرفوها. حلو عرفوها يا منصور. حرام كان مسوي عليها مسابقه على الغداء. قشره
عرفتوها؟ هي ما فيها قشر بغبغاء، فيها قشر بس هي فيها البغبغاء شيء في جسمها يشبه زين. تقدر يوم تحط يدك على عيونها تغمض، يوم هي حيه وتحط يديك على عيونها، دخلت عيونها داخل مثل اللي تغمض. لا ايه، ويجفونها مي فوق وتحت. تغمض؟ لا، كل اللي تركزن على المركز، تسوي شي ها وتدخل عيونها داخل. هاي معلومه اول مره اقولها للجمهور عن هاي السمكه. زين. وعظامها لبن عظم ولبن غضروف، بين الغضروف والعظم. يا هي مشكله. ابيض، عظمها ابيض. يعني لو تحطها في الخلاطه تطحنها وتسويها بودة عصيده عادي. اوهو. تاكله. تسوي كفته العظم تاكله. صرت انا بسوي هيكل عظمي عنها كان يذوب العظم. اوهو. له ماده معينه للغضاريف يقدرون يحافظون عليها، لكن انا ما عندي هذا. حلو. زين، قدرت تجاوب وخلص الوقت. عبد الله عطى اختيارات. اعطي اختيارات. انا اتوقع اختيارات بعطي 15 نوع. لين ما بخلص يا 15 نوع ويختار واحد. يلا هات. ما يقدر بيضيع حليله. عطى خمس. تغير وياه، طالع قفط وياه. لا بيجاوب. لا ما فيها، لان بعد بتعب عندي وايد شغل. اقول جواب. قول. الفقل. فقل مشهور عندهم بعد هذا السام. هذا فقل، بس انت ما قلت سام. ايه هذا فقل. سعيد تعال جرب. انا شو اشر لك من الصبح اسوي لك صندوق. ما اسميك انك انت. تعال. قلنا لك مسوي لنا غدا. اللي ينفخ خلاص. اللي ينفخ. اللي ينفخ خلاص. يا الله. يا ريال مالك غير 5 قبقوبات. ذكي بتقول لي هل ينتفخ؟ 5 قبقوبات الغدا اليوم. لو انت سؤالك اللي اعطيتك اياه كان له فرصه انه يقول هل هو اللي ينتفخ، كان جاوب. قلنا له تعال بعبد الله. انا بعد عبد الله تعال شوف الفقر. شوف لو هو ريحته بس ريحته بيعرف. يا سلام. والسمكه مشهوره عندهم ياكلونها اغلى سمكه. انا بقول لك شيء. بس هو السؤال اللي اقول لك ما نجفف في فوق يا اخي. عاد ريحته ينعرف من ريحته. ما نجفف يا اخي. ياكلونه ني هذاك السام بعد باي واحد ياكلونه. يكون مسلوق. نلصق فقد. خلاص بنعطيه فرصه ثانيه عقب شهر اقول لك. زين. تعال عقب شهر خلاص. مشكور. على اساس تعبناه وهذا دور ذكاره 2 قبقوب كبير. زين. كبير قبقوب يعطي ها. كبار. كبير هذا مال هو مقاريف مال كبير ها. زين. نفس اللي نحصل في اليابان ولا شو؟ حنتين بس ما تعطيه وايد. لا 5 له. لا 5 بس سوي له مقلاي حط وصالونه. العيش صينيه الكبر. هذا طيب. سوي لي اياه صالونه عشان يشب على هذا ماله ريحته بس تسد. اوه قبقوم محلي اليوم عندنا. صالونه تقوم حط له لومي يابس فيه. بعد يا ما يعرفون لومي يابس. يعرفون؟ لومي يابس؟ ما تعرفون، ما عندكم في اليابان ما يطلع اللومي، ما يطلع برد. هي اسود ده. اسود هو. اسود مجفف. خلاص قبقوبتين ما تزيد. حاضرين. زدت لي ويلك. لا هذا طيب. لا خليه يتعلم ان نحن على كلمتنا. اوكي. ويكون مره في الحله على حله، يوم يجاوب. حاضرين. زين. يستاهل. ويجيب لي اياه عقب شهر من اليوم. حاضر. ما شاء الله تبارك. الحين الناس يتعجبون من هالمنظر العجيب الغريب لهالسمك، لكن الأعجب منه لو تاخذ من المحيطات ومن البحار مليار رد
مثل ذا، مليار ربطة مثل هالربطة العظيمة ذي، ما نقص هذا من خزائن الأسماك عنده مثقال ذرة، لأن عطاه كلام، إذا أعطى أدهش، إذا رزق أدهش، إذا من أدهش، إذا أكرم أدهش. هذه كرامته للمسلم والكافر بالدنيا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. كيف عطاؤه لأوليائه؟ سواء عطاؤه لأوليائه بالنعيم أو أسأل الله العافية مظاهر غضبه وانتقامه للكفار والفجار وأهل الذنوب. حري بالمسلم أنه يعظم هالرب ويهابه ويدعي له ويمجده ويستغل وقته للتقرب إليه سبحانه وتعالى. دنيا ساعة خلى طاعة. ما في دفوس. سيار الله ما الذي يحدث هنا؟ قليلا من هالأشياء اللذيذة. شو لا يضر. شوف حجمه ما شاء الله، شوف هذا كله، شوف يدي عندنا بس ما شاء الله. خلنا نرد بحر بس. سلم. عبد الله مساك الله بالخير والنور والتوفيق. شوف هذا بن قطوان الجيل الحديث الجديد، شوف كيف النمونة حقه ومتربي. ها يا سعيد، هذا بن قطوان وارد البحرين. شوفه وارد البحرين.